ان احنا بنيجي ونتصدر. الاسبوع اللي فات، معلش طب معلش شيل بقى سير وزير الاوقاف عشان ما يبقاش انا بحمله الليله دي لحد ما نرجع له تاني دلوقتي. الاسبوع اللي فات كان في ندوه في حزب التجمع، عشان اقول لكم بس ان احنا سايبين شغلنا الاساسي، او المسؤولين سايبين شغلهم الاساسي وبيتكلموا في اشياء لا تخصهم. كان في ندوه في حزب التجمع. حزب التجمع حزب سياسي يساري على راسنا من فوق. الندوه ليها علاقه بشؤون دينيه كده، مش عارف ايه علاقه حزب السياسي ان هو يعمل ندوه على شؤون دينيه. واحد من اللي حاضرين في هذه الندوه مين؟ اللي استضافوه، يعني حزب التجمع استضافه الشيخ ميزو. تمام؟ تمام. هو طبعا مش تمام، لان انا رايي ان ده ميزو مش شيخ، ده رايي. ورايي انه لا يجب ان يستضاف انه يتحدث باسم الدين، لكن في بعض الناس كده بيعملوا اخطاء غريبه. طلع اتكلم بقى الشيخ ميزو، اتكلم عن قصه اسلام البحيري ومش عارف ايه وبتاع، دافع عن اسلام البحيري. ماشي، انا بدافع عن اسلام البحيري، بس مش بدافع عن الاسلوب والتجاوز وبتاع، انا بدافع عن فكره ان الفكر يناقش بالفكر. قال ايه بقى الشيخ ميزو في الندوه؟ قال ان الناس مخضوضه دلوقتي والدوله مخضوضه ان احنا بنحاول ننقح السنه. بالراحه بس، بننقح السنه وبنطهر الاحاديث وبنشيل الاحاديث اللي مش عارف ايه وكذا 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 وكذا. ما تتخضوش، ده هو اللي بيقول كده والله، ما تتخضوش قوي، ده احنا مأجلين الدخول في القرآن. فلما سئل قصدك ايه يا شيخ ميزو، يا فضيلة الشيخ ميزو، قال لهم ما هو خدوا بالكم القرآن كمان في حاجات مش منطق. ده هو والله العظيم ثلاثة، هو اللي بيقول مش انا، يتقطع لساني ان انا اقول الكلام ده. قال كده، قال ان القرآن في بعض الآيات اللي مش منطقية وترتيبها مش مظبوط، وانها مش لا توافق العقل، لما تقول لك مش عارف يقتلوهم وبعدين يسلخوهم ومش عارف ايه، في حد يعمل مش عارف ايه، بس احنا مش